اقول حظوظ عندها الوادم اللي ما بيها حظ. والله ما ادري، يعني اللعبة اليوم كانها ويه مندي، ما ادري شنو، ما تعرفها شنو، يعني ما ادري شو اسولف. اللعبة مستحوذين بيها 800 استحواذنا، اجت ما ادري الطوبه طايشه طبت وكلم منا ليفاندوسكي، انتهت اللعبة. بعد هي خرجت عن السيطرة، صارت شلاليق بالنص. انا زربت لي زربه بالتشكيله اكبر سكافه ما يرقعها. شنو لك مخلي شو اسمه فاسكس؟ قال لي الولد خالته ميته، قال لي ما العب عمي عندي فاتحة، شور بيه الا تلعب. هاي هالثلاث اهداف من جهته، شو القصة؟ حتى كريستال عبروا علي فاسكس، ولا حد يقول لي مندي، يعني فرق دافع بدل 3000، ادري وين اخليه يلعب بالتواليت ماكو، يعني ويا له دخله بداله، دخله تشابي الونسو عمي فرخ نشيط وما له خلقه، لا يطقني وانا ما له خلقه، خلونا مهودين وما يخالف. الصوت مو بي عمي، ذب الصوت بهذا بمباب بهذا الراس كنا طرحه. ادري انتم باريس بعت علينا النسخة المجانية، ما اعطيتونا النسخة هاي زينة، ايش بيه الفرخ كل شيء ماكو، ضيع على 80 انفراديه. شو القد تحكي صديقتي عمي؟ لو حبوب تدخلها هم تهدف ذن ضيعتهم. يعني انت كرتوه تحكي صديق قاعد ب 12 بالليل مسوي اندوم او طايح عليك الماي ومشوي، وهسه ما لعبت، يعني هسه ما تقول لي تحكي صدق مدخل لوني ناني طبات عليه 4 اقوال، عمي لو مخلي لي مجمده هم ما طبت هالقد. ويلا الله كريم، الدنيا بعد بخير، ويعني احنا اخير 14 كلاسيك احنا فايزين ب10، خلي العالم تتونس، خلي يشوف الدنيا تشيني، بس احنا على هذا الكوكب الدنيا فوز وخسارة، واحنا بنهاية الموسم عود نشوف شو يصير. هي من جد وجد ومن زرع حصد، وكل من يروح لها لو ثمان لا شيني بعد هي هاي الطوبه. وبالنسبة للمفاجاه اللي قلت لكم عليها، عود اسمه طلع بالسلفه مالتي، طلع الاول، وهي هاي.